مع الجامعة الوطنية للتعليم، اللي من خلاله تم الاتفاق لاستئناف الحوار مع النقابات الأكثر تمثيلية بما فيها الجامعة. Yo. كما كتشوفوا، الدراري مازال ما رجعوش للقرايه، والسؤال المطروح هنا: واش الاضرابات سالاو ولا مازال؟ من بعد ما درنا شي ابحاث، اتضح لينا باللي راه القراية ما غتبداش دابا. ولقيناهم دايرين شي اجتماع باش يلقاو شي قرار على هذا الشيء ويخرجوا بشي حل. ولحد الان باقي ما لقاو حتى شي حل، حيتاش الاساتذة ما بغاوش يرجعوا والتلاميذ حتى هما ما بغاوش يرجعوا. المهم الدراري، اللي عنده شي كتاب وباعه ولا شي لعيبة ياكل فلوسو، راه ما كاين والو دابا. ولكن على ما سمعت انه صافي قرب، يعني راه دايرين شي اجتماع مع شي KPI ولا ما سميتها كاع. سميتها. والله ما عرفتش. المهم واحد السمية هذيك من دوك تاع القرارات وداك الشيء، دايرين شي اجتماع وبيخرجوا بشي قرار وصافي. ولكن لحد الان مازال ما كاين والو. داكشي علاش فرحانين دابا نتوما، كلشي تيبان لي فرحان دابا. ولكن بالرجوله الصاط، هادشي اللي داروا لهم ما بلانش. الفكرة الخايبة هو انه صافي راه العام قرب يسالي، الدورة الاولى صافي شهر 12 هذا شهر 1 راه بتبدا الدورة الثانية، كيف يديروا لهم مع دوك الدروس؟ خاصة دوك صحاب الوطني والجهوي. دوك صحاب الوطني راه خصهم ينقصوا لهم الدروس، حيت ما يمكنش اصاحبي يديروا لهم كلشي وهما ما قراو والو. انا فاش كنقرب ليا الوطني انا كنتشدني الرعده. وساعات هادو الا داروا لهم كاع الدروس وما قراو والو. ولكن غالبا غيديروا لهم بحال كورونا. الا داروا لهم بحال كورونا مزيانه. كانوا نقصوا لهم داك الدروس، داروا لنا هي شي شوية، خصوصا الا كان شي واحد علمي غتعجبو الفكرة. خاصة صحاب الجهوي. الجهوي عاوتاني حاجة اخرى، ديك الفرونسي كانت خلعاني من الابتدائي. تخيل معايا داروا لنا 3 تاع le roman. قال لك اختار اللي بيتي فيها، مشيت انا شديت ديك سميتها، ديك خونا في الله، عرفتي سميت دوك 3، قول لي لا عرفتي سميتو. لا ما عقلتش عليهم. المهم. عاقل غير على واحد تيمشي للحمام. هذاك مول الصنيديقه. مول الصنيديقه، أي، هذاك هذاك مول الصنيديقة. شوافه. ديك كانت فيه شي وحدة شو- زبيده شوافه. هي هذيك. سي محمد. محمد، سي محمد اصاحبي، سي هي محمد. هذيك. اي ديك اللي سميتها la boîte à merveilles. اي. la boîte à لا، merveilles. ناضي في الفرونسي اش تبان لك اصاحبي؟ سير، شنو كمل. الناضي راك خايف منها من الابتدائي. هذا هو المشكل. عرفتي من درنا ديك ال plan صافي انا السعادة. تقريبا المغاربة كاملين. مشيت شديت هذيك حفظتها مزيانه معلم، ماشي حفظتها كلها يعني، راه شديت قسمت هذيك الشابيترات، chapitre chapitre بحال هكا، زعما الفقرات. الفقرات صافي. شديت كل وحده خلصتها حفظتها، يعني ماشي فهمتها ولا شي، دابا حفظتها من لما مشيت نحفظها ودابا مشيت نكتبها في ورقة خاوية باش نشوف واش اللي هي هذيك. وماشي حتى المشكلة، ماشي حتى في شي هي هذيك، المشكلة انه تشوف الكلمة واش ياك ما نسيت شي او شي ار ما عرفتش داكشي. راه حفظناهم كيما هي صافي. الدراري جبت فيها 10 حطوا عليها هكا راه السعادة. ولكن انا ال plan هو ديك، سميت شي يقولوا ليها شنو هي؟ باش تنكتبوا الانشاء، production écrite. اي هذيك. آه، عرفتي راه plan واعر الدراري اللي لقى ما لقاتش يوتيوب، واقيلا تفرجنا فيه في يوتيوب. كنا قلبنا على واحد خوتنا في الله، لقينا يلاه باجي la chaîne ديالها كون عندها شي 500 واحد، وتتشرح كيفاش دير، يعني تقاد واحد الموضوع اللي صالح لكاع المواضيع. هي الدراري شوف قلبوا عليها راه صالحه لكاع المواضيع، يعني غتفاليدي واسير تفاليدي ولفتي la fac. المهم الدراري دابا الفكرة الثانية اللي كاينه هو انه ياك ما غيديروا لكم سنة بيضاء، وهذه تنقول انه لا يمكن. خايبة صاحبي الا داروها كاع. محال. عرفتي علاش؟ حيت صحاب ال privé باقي تيقراو. اخوتنا هذوك يقراو نيت. دابا هما تيقراو، الا داروا سنة بيضاء ما يمكنش يديروها لهم، هما اصلا قاريين، يعني ما وقفوش بحال المخزن. ولا كاع داروا واحد ال plan زعما هادو يعاودوا لهم العام والاخرين ينجحوا عادي. لا لا ما يمكنش اصاحبي، حيت دابا الجهوي والوطني كتحط المغرب كامل، سواء انت privé ولا سواء انت المخزن، فهمتي؟ خاصة الوطني. ما يمكنش يديروا هاد اللعيبة هادي. بالرجل هذا الموضوع في شكاله مخرباق بالجهل. المشكل هو انه لا اساتذة لا تلاميذ ضايعين، يعني الاساتذة الا جاو يقراو غيجاوبوا كاع في داك الجهد اللي داروا سميتو، ما يستافدوا والو في داكشي كاع اللي داروا. لما رجعوش راه التلاميذ غيضيعوا. سمعت الصوت بالله مع غيرجعوا يقراو غيدوزوا امتحانات. من عارف على دوك الامتحانات اش من اسئلة غيكونوا فيهم. غيقولوا مثلا متى بدا الاضراب واشرح لي معنى التعاقد. الخير اصاحبي، التعليم في المغرب بحال شي سبيطار. ترى غادي للهاويه. تخيل معايا انت مثلا التعليم في اليابان كي كيكون. هذوك راه الناس راه غير ال train كيتعطل ليه 6 ثواني كتنوض قرباله وكيبداو تيغوطوا الناس وتيبداو يعتذروا منهم. تقدمت شركة السكك الحديدية اليابانية باعتذار رسمي بعد مغادرة قطار تابع لها قبل موعده بحوالي 25 ثانية فقط. حنا راه شهور دابا اضرابات كاينين وباقي ما كاين حتى حل. ترى ما كاين والو في هذا المغرب. اما راه قرايه عندهم راه حاجة اخرى. هذيك راه تشوفي ديك المدرسة عندهم تبي تسكن فيها، من ديك النظافه، داك التنظيم، وكل شخص مثلا كيجدوه كيقراو داكشي اللي بغا، فهمتي؟ داك مثلا حنايا تيقرونا علمي وتيقراو الاجتماعيات، بحال طلع صاروخ باغتيال ولي عهد النمسا. اصاحبي ما بلانش. المشكل هو انه داكشي اللي كيقراو العلميين وقديم اصاحبي، الا كاع كان شي واحد ناضي فيهم غيخرج لك راديو. يا بنادم قاري 3 سنين تاع علمي وفي الاخر تيدير القانون في la fac. المشكلة ماشي في القانون ولا داكشي، دابا هو كيدفع داكشي اللي بغا، ولكن راه ما تيقبلوش، تيقولوا ليه ال mention ديالك، فهمتي؟ نقطة تاع الباك تيقولوا لك راه ناقصه، يعني خصك تجيب شي نقطة عالية. شوف لي مثلا المانيا راه عندهم واحد اللعيبة بحال الباك، فهمتي؟ ما سميتها كاع، كتشدها باش ما يعني شديتها طبعا تمشي لك ال domaine اللي بغيتي كيقبلوك في اي fac في اي مدينة تتلقى، فهمتي؟ تقلب على ال domaine تاعك راه كتدخل كتقرا، ما كاين لا نقطة لا حتى لعبه. دابا تخيل معايا هادشي كامل وسهلة ورجعوا للقرايه عاوتاني. انا تعرفوني هذيك الدريات كتلقاها ليلة الدخول، كتمشي تشري الحوايج باش تمشي دير عرض ازياء هي وصحاباتها الصباح. اما الدراري خلاص هذوك راه قصة اخرى. هذوك اصلا تيجيو لجوج اسباب، السبب الاول هو داك العرض الازياء، السبب الثاني هما الفروض. وصافي السيمانة الاخرى كلها تلقاه مغيب وكيقلب على شي عذر باش يدخل، تيقول ليه مثلا جده ميته ولا با مدفون ولا شي. زين هاد با مدفون. ما علينا الدراري، هاد اللعيبات تفكروني في ال quatrième. كانت تقرا معنا واحد الدريه كنا تنقولوا لها الشاف، تقرا معنا وساقطه هي شي 4 سنين في المسيرة الدراسية تاعها، كانت ضخمة كبيرة عرفتي قداش، كتشبه لذاك هيلك. بحال داك هيلك. وصافي كانت تسلخ كاع الدراري اللي في ديك المدرسة، ماشي قسمنا كاع الدراري في المدرسة تحترموها تقولوا لها الشاف، حتى واحد انت قرب ليها حيت كنا تتسلخ لها تشدك تتقسمك. ترى دري هذاك ماشي بنت صاحبي. ما علينا، هي باش ناضجة كانت وقت ما غيبناها ولا غيب شي واحد تجيب لها هي نقاب، داك النقاب تاع الوجه وكتطبع عليك، كتجي معاك كديرها بحال امك. كتجي بحال العام ما تيقش بال والو، تصابوش امك ولا شي لعيبة وتطبع عليك وكتخرج فرحان. ولكن ال plan الخايب هو انه تحنسرنا في الدورة الثانية، حيت الشاف ديالنا اللي هي هيلك ما بقاتش تتقرا معنا في الدورة الثانية، مشات تزوجات وصافي ولينا ديما كنحضروا حيت ما كاينش اللي صوفينا. وانت عاودتي لهم غير على القصة، ما عاودتيش لهم على المدرسة اللي كنا كنقراو فيها. هذيك المدرسة اخويا راه بزاف ما فيهاش الروبونيات فتا تشرب، كنا تنجيبو معنا قرعه، الا ما جبتيش معاك قرعه بتموت بالعطش، وفي ال sport كاع بدات تكمل راه الشحيف، خصك ضروري ديك القرعة الماء، انت ساعة وتا تجري وما كاين فين تشرب. اما الطويلات كاع في القسم ما نهضروش عليهم، هذوك ما كاينين ترى ما حالقا واش تلقاهم، ما تلقاهاش. واللي هربوني انا هو فاش بدلوا لينا السبوره، داروا لينا ديك البيضة باش تكتب بها، باش تكتب داك سميتو ال marqueur، تاش من marqueur ال filtre ولا ما الفلتر ولا ما الفلتر هذاك كتكتب بها كاع ما كيكون كاع الاستاذ تيولي يشرح لك بفمو، ما تفهم حتى لعبه، ما تفهم حتى لعبه. على العموم الدراري راه التعليم في المغرب باقي ناقص، خصو بزاف د الحوايج. وحتى هنا غيكون سالا الفيديو ديالنا، ما تنساش دير معاك واحد commentaire لا عجبك الفيديو ولا ما عجبكش، المهم دير commentaire وشي j'aime ولا دير اي حاجة، دير شي حركة. والى اللقاء، تنشوفكم في فيديو اخر. تهلاو الدراري.